السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا العدد الجديد اللي راح نتحدث بحول الله على الوثائق الإدارية الفرنسية الصادرة قبل استقلال الجزائر أو المغرب أو تونس. طبعا هنالك يعني المتتبعين تاوعي والزباين وخاصة الزباين تاوعي اللي كان لي الشرف اني نلاقيهم ونتلاقى معهم، واللي كان لي الشرف اني نقدم لهم استشارات ونصائح. جابوا لي الكثير من الوثائق التي فيها ملاحظة فرنسي، يعني جنسية فرنسية، فيه ملاحظة جنسية فرنسية. بين هذه الوثائق الأكثر يعني فيهم في هذه الوثائق كاين لاكارت إليكتور، يعني بطاقة الانتخاب، وكاين أيضا لي ريجيست كوميرس، كاين بزاف لي ريجيست كوميرس وين يحطوا ناسيوناليتي فرونسيز، وكاين ايضا بطاقه التعريف، الكثير من بطاقه التعريف اللي فيها الجنسيه الفرنسيه، وكاين ايضا شهاده الجنسيه الفرنسيه، يعني سيرتيفيكا سي ان اف جنسيه فرنسيه صدرت قبل استقلال هذه الدول، سواء كما قلت لكم تونس ولا المغرب ولا فرنسا. وكاين الكثير والكثير من الوثائق التي تحمل ملاحظه ولا علامه جنسيه فرنسيه. طبعا اليوم في يومنا هذا ولربما نتساءلوا هل صاحب هذه الوثيقة يحمل جنسية فرنسية أم أنه ينتمي إلى القانون المحلي ولا يحمل الجنسية الفرنسية. أنا كمختص وكخبير في حقوق الأجانب بفرنسا، ومن بين هذه الحقوق الجنسية الفرنسية بالنسبة للأجانب واللي أنا متمكن فيها، نقول لكم أن لمعرفة إن كان يمتلك مرسوم ولا حكم ولا ما يمتلكش، لازم تشوفوا الوثيقة هذه، تشوفوا لا دات دو ديليفرانس، وقته تم منحها. هنا تعرفوا اسكو كاين احتمال كبير ولا احتمال ضئيل، لأن وخاصة نتحدثوا على الجزائريين في سنة 1958 نهار جاء دوغول إلى الجزائر أصدر قانون المساواة بين السكان الأصليين والفرنسيين، وأصدر قانون الحق في الانتخاب لجميع الجزائريين. دونك إذا كان هذه الوثيقة مهما كان نوعها صدرت قبل 1958 1957 56 54 1940 1945 1930 1935، المهم أي وثيقة صدرت قبل 1958 ولا 1957 وتشوفوا واش مكتوبة عن العلامة هذه، واش موضوع. إذا كانت موضوع فيها فرونسي ميزيلمون، هنا كاين احتمال يقدر يكون فيها مرسوم ولا حكم ولا ما كانش. لماذا فرونسي ميزيلمون؟ بوركوا؟ باسكو كانوا لي فرونسي اللي يحطوا لهم جنسيه فرنسيه، الحركات المناهضه انذاك للتراث الجزائري ولا التراث الديني، يعني داروا فيها الكثير من المطالبات وطلبوا انهم يدمجوا كلمه ميزيلمون، عباره عن باسكو بزاف يقول لك فرونسي ميزيلمون، بوركوا زادوا له ميزيلمون؟ ميزيلمون من قبل ما كانوش يديروها، كانوا يديروا فرونسي ولا سوجي فرونسي، كانوا يديروا فرونسي ولا سوجي فرونسي. كي نقولوا سوجي فرونسي معناتها انديجين، معناتها هذا انديجين، معناتها هذا ينتمي الى القانون المحلي، سوجي فرونسي. اما اذا كان لقيت الوثيقه هذه مكتوبه فيها فرونسي ميزيلمون، لي فرونسي هذوك اللي كانوا دي فرونسي ينتموا للقانون المشترك ايزون ريكلامي باه يزيدوا لهم هذه الهوايه هذه الدينيه اللي هي ميزيلمون. دونك اذا كان عنده فرونسي ميزيلمون فكاين احتمال يكون عنده مرسوم. اما اذا كان لقيتها سوجي فرونسي فهذا ينتمي الى القانون المحلي وليس لديه اي مرسوم او حكم تجنس، الا اذا كان داروا من بعد. مي يبان اللي كانت عنده هذه الوثيقه اللي قلت لكم تقدر تكون كارت ديدونتيتي، يقدر يكون ريجيست كوميرس، يقدر تكون كارت الكتور الى غير ذلك. ولكن هذه هي القاعده اللي تبنيوا عليها. قبل 1957 اذا كان لقيتوا فيها سوجي فرونسي هذه الوثيقه فلا داعي للبحث، واذا كان لقيت فرونسي ميزيلمون كاين احتمال، واذا كان لقيت فرونسي فهذا ياكد انه يمتلك مرسوم ولا يمتلك حكم تجنس.
اما الوثائق الصادره بعد 1957 بعد ما صدر قانون ديغول. علاه دار ديغول هذا القانون؟ لان الهدف تاعو انه يقضي على الثوره الجزائريه. علاه كان حب يدير المساواه باه الناس يقول لك خلاص كاين مساواه نحبسوا الحرب، لان انذاك كانت الحرب. لو كان ولا ربما زدنا 5 سنوات ولا 10 سنوات ما استقليناش، لو كان نحوا هذا القانون المشترك القانون المحلي، لو كان بور لي زالجيريان ولينا كاع دي فرونسي ما فيها لا قانون مشترك ولا قانون محلي. ولكن في 1957 الى غايه الاستقلال جميع الوثائق نحاولهم لا مونسيون سوجي فرونسي، نحاولهم لا مونسيون فرونسي ميزيلمون، نحاولهم ولاو فرونسي. إذا جميع الوثائق التي صدرت بعد سنة 1957 للجزائريين داروا لهم لي كارت ديدونتيتي وداروا لهم سي ان اف وداروا لهم لي كارت دو فوت. دونك لا كارت دو فوت اللي عنده الانتخاب قبل 1957 فهذا احتمال انه يشارك ولا يستفيد من القانون المشترك. اما اللي عنده كارت دو فوت من 57 الفوق فالقانون الفرنسي اللي قلت لكم اللي زدروا ديغول انذاك كان واضح الجميع عنده المساواة. بقى هذه هي الفترة اللي احنا ما قدرناش نحدوا إمكانية الوصول إلى قانون مشترك، اسكو راه في القانون المشترك ولا في القانون المحلي. لماذا؟ لأن جميع الجزائريين داروا لهم لا ميم كارت، داروا لهم كانوا يديروا لهم سي ان اف، كاع كان يقدر يدير سي ان اف باه يدير دوموند ناسيوناليتي، بليتو باه يدير دوموند ترافاي، باه يروح يطلب عمل لازم يروح يجيب سي ان اف من التريبيونال ويمدوها له. هذه الفترة من بين 1957 إلى 1952 ما كانش أي إنسان يقدر يجاوبك، لأن البطاقات كانت تمنح سواء للأشخاص اللي يمتلكوا ولا يستافدوا من القانون المشترك، سواء الأشخاص اللي كانوا يستافدوا من القانون المحلي. والشيء هذا دونك اللي عنده لاكارت اون بو با سافوار، اون بو با ريبوندر. ما كاش اللي يقدر يقول لك لا لا هذو كاع لي زالجيريان عندهم لي كارت، سي فري كاع لي زالجيريان عندهم لي كارت لا بليبار من بين 57 حتى 62. ولكن السؤال مطروح، المشكل لي كارت هذو مدوهم سوا اللي راهم لوكال سوا اللي راهم كومان. دونك اون بو با سافوار. الحل الوحيد الحاجه اللي تسلكك ترفد كابتك كما يقولوا، كما قال رئيس زروال انا ذاك، رفد كابتك ولايتك، رفد كابتك وروح تحوس لي سيرفيس دارشيف. لقيت اللهم بارك ما لقيتش. دونك قبل 57 كاين احتمالات نقدروا نعرفوا ونوجهوا الناس نسبة سوجي فرونسي فرونسي ميزيلمون ولا فرونسي. مي بين 57 الى 62 هي موضوع شغل حطونا داروا لنا حجره في الصباط. الجميع عنده لاكارت هذه. دونك باه نقول لك انا قانون مشترك ما على باليش لانهم داروها لهم اصحاب قانون مشترك. نقول لك محليا ما نقدرش نقول لك باسكو الناس كاع عندهم هذه لاكارت. هذا هو الاشكال. دونك الفرق اللي قبل 57 وبعد 57. بعد 57 السؤال ليس له جواب. الجواب الوحيد اللي تقدر تعرف انك ترفد كابتك وتروح تحوس على لو دوكري. اما قبل 57 فكاين امكانيه للجواب عن طريق احتمالات بارابور على مونسيون اللي محطوطه في تلك الوثيقه. نتمنى ان هذا الفيديو قدمت معلومه ولا قدمت توضيح ولا قدمت توجيه يكون جيد ولا يكون قريب للحقيقه. ونتمنى اني قدمت ولو القليل، ونتمنى انكم تستافدوا من هذه المعلومه. ونقول لكم تحيه طيبه والى لقاء جديد بحول الله.